في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. ولحفظ آيات الكتاب قد أتينا كل باب، نمضي على درب الصواب من قبل أن تجلو الخطوب، من قبل أن تجلو الخطوب. في رحلة تطوي الدروب بين المدائن والشعوب. كلام من قلبي إلى قلوبكم. والله يا أحبابنا، لا تكون قوتنا ولا بركتنا ولا اعتصامنا ولا حياتنا الجميلة ولا تربية أبنائنا ولا فلاحنا إلا بتمسكنا بهذا القرآن العظيم. النبي صلى الله عليه وآله وسلم أوصانا وصية عظيمة فقال: تركت فيكم ما إن تمسكتم به أو اعتصمتم به لن تضلوا من بعد أبدا. فقال: كتاب الله وسنتي. هذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم. أحبابنا، القرآن فيه كل ما نريده في حياتنا. ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. حديث جميل للنبي صلى الله عليه وآله وسلم عندما يقول: كتاب الله حبل ممدود من السماء إلى الأرض. الحسن البصري رحمه الله شرح هذا الحديث بكلام جميل فقال: إن من كان قبلكم كانوا يرون القرآن رسائل من السماء فيتدبرونها في الليل فيعملون بها في النهار. قوتنا، فلاحنا، تمسكنا، حياتنا الجميلة وبركتنا لا تكون إلا بهذا القرآن. ونحن بإذن الله سنسافر مع بعض مع هذا القرآن وتدبر القرآن بإذن الله عز وجل. عرفنا بوجوده في المدينة المنورة فالتقينا معه وهو الشيخ أسامة الصافي صاحب الصوت الجميل الذي عرف في الإنشاد. ولكن الذي يخفى على كثير منكم أن الشيخ أسامة الصافي يحفظ القرآن الكريم كاملا، وفي الفترة الأخيرة أصدر إصدارا للمصحف كامل بصوته الجميل. متى بدأ الشيخ أسامة بحفظه للقرآن وحياته مع القرآن؟ أريد أن أعرف ويعرف إخواننا المشاهدون الحقيقة من الطفولة. يعني كنت أرتاد مراكز تحفيظ القرآن الكريم سواء في دبي في المنطقة اللي كنت ساكن فيها أو المنطقة اللي انتقلت إليها بعد ذلك، أو حتى في الصيف لما نزور بعض الأرحام في السعودية في جدة أيضا كنت أحضر بعض الحلقات التحفيظ. واختلاف المحفظين واختلاف الحلقات أعطى تنوع جميل في أجواء بيئة التحفيظ الموجودة. وسبحان الله كل ما أقرأ آية أو سورة من السور التي حفظتها في مكان ما أتذكر الأجواء التي كنت عليها وأنا أحفظ فيها القرآن. سورة النبأ مثلا كلما قرأتها أتذكر شيخي اللي تحفظت عليه في العمارية في جدة. سورة أيضا التكوير أقرأ فيها الشيخ خلدون في منطقة بوهيل في دبي. وهكذا كل آية لها موضوع ولها حكاية. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. قرآني أحيا بك وردد معانيك ورتلك بين الرجا والضراعة. يا نور يا قرآن يا عز تاليك محبتك لي عند ربي شفاعة.
قد طفت في شرق البلاد وغربها، قد طفت في شرق البلاد وغربها، ما للمدينة في البلاد نظير، ما للمدينة في البلاد نظير. يا سلام يا سلام يا سلام يا شيخنا، ما شاء الله تبارك الرحمن. والأجمل أننا حاليا موجودون في هذا المكان الذي هو مثل ما عبرنا قبل قليل شيخ أسامة، هو قطعة من الجنة، جبل من الجنة، جبل أحد. في مجرد أنك تشوف مشهد أحد تستحضرني نقطتين. النقطة الأولى قوله سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. الله أكبر. اللي يدخل الجنة ما وده يطلع منها. الله أكبر، الله يرزقنا. فلأن أحد والروضة قطع من الجنة فعلا، نعم. هذا من أسرار كما قال الشيخ صالح المغامسي أنه يجعلك ما ودك تطلع منها. الله أكبر. الأمر الثاني التفاؤل، الله أكبر. اللي علمنا إياه النبي صلى الله عليه وسلم لما قال جبل أحد جبل يحبنا ونحبه، على الرغم من الأحداث الأليمة التي كانت في غزوة أحد. ونحن كبشر نعم. لما يكون في أي حدث أليم في مكان ما، صحيح. هذا المكان نشعر فيه بوحشة. نعم. ولكن يعلمنا النبي صلى الله عليه وسلم نقيض ذلك تماما، بأن أحد قطعة من الجنة يحبه على الرغم من كل الأحداث التي كانت فيه. الله أكبر. إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ كتاب الله تحفظ دائما، ما أسعد الحفاظ في الأزمان. إن الجبال الشاهقات على المدى تخشعن عند تلاوة القرآن، فاحفظ. نحن فعلا في هذه الأيام بحاجة إلى شاب طبيب حافظا للقرآن، إلى محامي متقنا للقرآن، بحاجة إلى مهندسا متخلق بأخلاق القرآن. الشيخ أسامة الصافي ما شاء الله أنت مهندسا في بلدية دبي ما شاء الله، مهندسا معماريا. كيف جمعت بين هذا وهذا، وكيف أثر القرآن على حياة الشيخ أسامة وهو في عمله؟ الله، طبعا من بركات الكويت علي أن تأثرت كثيرا بشيخي الشيخ سيد نوح رحمة الله عليه. الشيخ سيد نوح كان دائما يزرع فينا المفهوم العبادة، وهو تقوى الله وعمارة الأرض. الله. وسبحان الله مع القرآن الكريم، وأنت تعيش مع القرآن الكريم وتقرأ قصص الأنبياء والأحكام التي فيها، تجد أن هذا القرآن لابد وأن يكون عمليا. نعم. يطبق في الحياة. لذلك روي عن الصالحين أنهم كانوا قرآنا يمشي، كان خلقه القرآن. فالذي يقرأ القرآن ويحفظه ويكون معتزلا عن الناس لن ينقل هذه الثمرة وهذا النور للناس. ومن أفضل المجالات التي يخدم فيها الناس مثل بلدية دبي. فالناس دائما في بحاجة إلى إنهاء مصالحها. نعم. وحسبتها مرة. نعم. يعني مجموع الخدمات التي يمكن أن تكون بالآلاف بالعشرات الآلاف في باب قضاء حوائج الناس. الله أكبر. هذا الذي بين يدي الآن هو مشروع عمر الشيخ أسامة، أهداني إياه. حقيقة كل حافظ للقرآن وحباه الله سبحانه وتعالى بصوت جميل مثل صوت الشيخ أسامة، يكون عنده طموح ومشروع حياة، وهو أن يسجل ختمة للقرآن تكون صدقة جارية له في حياته وبعد مماته. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يطيل في عمر الشيخ أسامة الصافي. حدثني عن هذه الختمة الجميلة التي أهديتني إياها، يعني هدية قيمة. الله يبارك فيك. طيب. أذكر قبل أكثر من 10 سنوات نعم. أن أحد رجال الأعمال عرض علي تسجيل مصحفا كاملا، وفعلا يسر الله لي أن آتي المدينة للتسجيل. نعم. وكان المدقق على التسجيل الشيخ محمد خليل قارئ، أخو محمود خليل إمام المسجد. نعم. وكان للأمانة قال لي إن أخذت بنصيحتي لا تستعجل الآن. نعم. فهناك ملاحظات كثيرة على قراءتك. نعم. اقرأ على يد شيخ وتمم حفظك وخذ الإجازة منه، وبعد ذلك خذ الإذن منه في التسجيل. نعم. وفعلا من تلك الفترة إلى قبل 2 سنين. الله. وشيخي يقول لي ليس بعد والحمد لله بدأت من 2 سنين ومعي هو في التسجيل. نعم. وكانت الملاحظات يعني أثناء التسجيل كثيرة إلى أن
يعني وصل إلى المرحلة التي نحن بصددها الآن. وحتى بعد أن انتهى وتم الاعتماد الرسمي لدار الشؤون الإسلامية قال لي هذه البداية، عليك ختمات وختمات، وفي كل ختمة ستجد أنها أفضل من التي كانت قبلها. الله. وهكذا القرآن الله. يعني يزداد تألقا كلما زدت قراءة. خير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. اسألوا قلبي فقلبي ذاب في حبك ربي، إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب، إن في جوفي كتاب صنني من كل كرب. تطوي الدروب بين المدائن والشعوب، وبحضرات الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب، وحدنا رب القلوب. دار الفرقان تأسس من قرابة أكثر من ربع قرن، واشرفت عليه ولله الحمد والفضل والمنة لأكثر من 20 سنة فضل الله سبحانه وتعالى. دار الفرقان صرح من صروح القرآن الكريم، هي الآن تتبع للمركز الخيري لتحفيظ القرآن الكريم إشرافا، جزاهم الله خير. والآن معي الشيخ عادل. حياك الله. كيف الحال يا شيخ؟ الله يحييك. طيب إن شاء الله. الله يبارك فيك. ما شاء الله، كم عمرك ختمت القرآن شيخ؟ تقريبا 12 سنة. 12 سنة ما شاء الله تبارك الله. من شجعك شيخ عادل على حفظ القرآن؟ والله أول شيء الحمد لله، وثاني شيء يعني كان لهم جهد كبير الوالدين. نعم. والمشايخ الله يجزاهم خير. ما شاء الله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. أنا أقولها من قلبي حقيقة، قرأ قراءة متقنة جدا بمخارجها والوقف والابتداء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعله مع السفر الكرام البررة. شيخ عادل، أريد منك رسالة من قلبك إلى إخوانك الشباب. أنصح إخواني الشباب بحفظ القرآن، يعني بعد أن حفظنا القرآن تغيرنا يعني 180 درجة. يعني سبحان الله، اللي يحفظ القرآن توفق في أموره ما يدري كيف، وغير كذا دراسيا يعني يكون من الأوائل. قرآننا نور مبين للعابدين مدى السنين، نور على نور لنا درب السعادة كل حين. شعارنا في دار الفرقان هو معا نهيئ حافظ القرآن بمهاجر سيد الأنام. معا بمعناها بواسطتنا كمدرسين في المدرسة، معا معك أيها ولي أمر الطالب، معك لمن يريد أن يساعد في حفظ كتاب الله سبحانه وتعالى لمن أراد. عدد الطلبة ولله الحمد الآن 500 طالب. بين السطور وشفيعنا يوم النشور جاء على الوحي الآمين. الحمد لله، يعني أول شيء مرة كانت البداية صعبة. نعم. يبغالك جد واجتهاد. نعم. بديت أول شيء بالقاعدة. نعم. قعدت 4 سنوات بخير وشره. ما شاء الله.
4 سنوات بقوة، يا بالقوة يا برضاك روح تعال. الحمد لله خلصت. ما شاء الله. بعدين الحمد لله بديت بجزء النبأ. نعم. كنت أسمع نص صفحة إلى تقريبا سورة الكهف. نعم. بعد سورة الكهف الحمد لله في اليوم 5 صفحات تحفظ ما شاء الله. الحمد لله. طبعا هذا بسبب أنا أعتقد لأن يعني هو المسألة مسألة الإنسان يتعود على الشيء. يعني أنت في البداية كان الحفظ بالنسبة لك يعني شيئا صعبا، يعني تحفظ نصف وجه تقريبا، وبعدها خلاص تعودت على الحفظ وشعرت أنك يعني قطعت كمية كبيرة، يعني 15 جزء من القرآن، فقلت لابد أني أنتهي من حفظ القرآن بشكل سريع. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. شيخ إسماعيل، قبل أسبوعين كانت الختمة، وهذه تعتبر من أجمل لحظات العمر، ماذا كان شعور الوالد؟ والله صراحة أقول لك دمعة يعني، وجزاك الله خير. نعم. والوالدة في البيت؟ والله زي كذا نفس الحاجة. فرحت؟ أيوه. أنت أكبر واحد في البيت؟ لا أنا أصغر واحد من العيال. ما شاء الله. أنت الوحيد اللي حفظت القرآن؟ لا أخواني ال5 كلهم الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله، كلكم حفظ لكتاب الله. الحمد لله. وأنت آخر واحد ختمت القرآن. الحمد لله. ما شاء الله تبارك الله. هنيئا لك ولوالديك. الله يبارك. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يلبسهم تيجان وليس تاجا واحد. ارتق لأنك حافظ يا مسلما، ارتق إلى الفردوس تلقى المنعما. ارتق فإنك قد تعبت بحفظه وعملت فيه عاملا ومعلما. كذلك جعلنا هناك أسلوب آخر، فإننا حفزنا لمن مثلا لديه مشاغل وأعمال كثيرة، نقول له تعال احفظ ولو السور التي وردت في آثرها أحاديث لفضلها، كسورة البقرة، كسورة آل عمران، كسورة ياسين، كسورة الواقعة، وكسورة تبارك. هذه نحفز فيها لمن أراد. طبعا لما يأتي ويجد الأسلوب ويجد الطريقة ولله الحمد، الكثير منهم أكمل حفظ القرآن الكريم. إذا سمح الوقت أن أذكر مثال لأحد الذين ينتسبون إلى السلك العسكري. نحن نعرف السلك العسكري أوقاتهم ضيقة بالشفتات التي يعني أعمالهم، فيأتي ويقول لي أريد أن أحفظ القرآن، فأقول له هل هناك عزيمة قوية منك؟ ويقول نعم. وفعلا خلال السنتين يحفظ نصف القرآن، وبعد ذلك يحفظ كامل القرآن وينتقل من منطقة المدينة المنورة إلى منطقة أخرى في المملكة العربية السعودية، وينشئ مدرسة يعني ولاءه لدار الفرقان، ينشئ مدرسة هناك باسم دار الفرقان. يأتوني ناس كثر ما شاء الله من أولياء الأمور، عندي أبنائي ولد أو ولدين يريدون أن يحفظون القرآن، فأنا أقول لهم دائما يعني لماذا لا تحفظون القرآن أنتم ويحفظون أولادكم؟ يقول لا يمكن، أنا خلاص أنا الآن ملتزم بمسؤوليات وعندي عمل وعندي شغل، لا أستطيع أن أحفظ القرآن، يحفظ القرآن فقط أولادي. الآن أنا مع شخص لأؤكد المعلومة أنك أنت يا أب وأنت يا أم تستطيعين أن تحفظ القرآن مع أبنائك وتعيشون أجواء جميلة رائعة مع حفظ القرآن في بيوتكم. معي الآن أبو أحمد وأحمد، لهم قصة جميلة نسمعها من الوالد اللي هو أبو أحمد الغالي. كيف حالك يا حبيبنا؟ الحمد لله. طيب إن شاء الله. الحمد لله. حدثني عن القصة في البداية. والله هذه القصة بداية يعني كنت أحب أبدا إنه يكون أحمد ولدي حافظ القرآن. نعم. قبلي أنا. نعم. بما إني شغال بالحياة ولم أستطع حفظ القرآن، فأحببت أن أشوف الأمنية هذه في ولدي. نعم. فكان هذه الأمنية يعني تسحب معها الأمنيات القديمة السابقة. نعم. لي أنا. نعم. فكأن الله يريد أن يقع أمر في الماضي لم يقع في المستقبل إن شاء الله. نعم. فبدأنا بتسجيل أحمد جزء وجزئين 3 حتى وصل 5 أجزاء. من المرات سجلت في دار الفرقان. أول شيء أن بدأنا في الرياض. نعم. بحكم عملي في الرياض في حلقات المساجد. نعم.
فكان ما أقدر أروح وأرجع بحكم من الفترة قليلة. نعم. فترة الحلقة. فقلت أجلس في المسجد. نعم. نقرأ وننتظر. فمع الجلوس مع الجلسات هذه في الحلقات وانتظر ولدي. نعم. الحمد لله بعد فترة وجدت إني أحفظ آية ثم آية ثم آية. لماذا لما أجلس مع نفس الشيخ اللي عند ولدي؟ نعم. فجلست مع نفس الشيخ الذي يحفظ معه ولده. يحفظ مع ولدي. نعم. في الرياض. والحمد لله مع تشجيع المشايخ وتحميس المشايخ انطلقت الحمد لله. نعم. الحمد لله. ما شاء الله. ختمنا بفضل الله. ما شاء الله ختمت القرآن وحفظت القرآن. كم كانت الفترة؟ من تقريبا 4 سنوات. 4 سنوات. الجميل في هذه القصة أن أحمد كان حافظا أكثر من أبوه، كان يحفظ 5 أجزاء، سبق أبوه في 5 الأجزاء الأولى، ولكن عندما تشجع أبو أحمد سبق ابنه وحفظ القرآن الكريم كاملا، وابنه الآن ما شاء الله يحفظ 15 جزءا، نصف القرآن. واليوم اختبر ما شاء الله ب10 أجزاء، وأرى البشارة على وجه الأب ما شاء الله تبارك الرحمن. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. الوالد سبقك في الحفظ، ولكن هذا انتهينا منها. الآن الإتقان يا شيخ أحمد، يبقى تنافس الإتقان الآن. قد يفوز علي دائما الأب يتمنى الخير يعني ولده أكثر منه ما شاء الله تبارك الرحمن. شيخنا أنت حفظت القرآن في هذه الدار؟ ختمت في هذه الدار؟ ختمت في هذه الدار. في هذه الدار. كان مثل أي شخص لما تختم القرآن آخر آية ثم تقرأ دعاء ختم القرآن، كيف كانت هذه الأجواء؟ هذه من لذ اللحظات مرت علي. هذه اللذة يعني استشعرت فيها يعني لم أكن مع الموجود، يعني الناس الموجودين حولي لم أكن معهم. كنت مع سبحان الله مع القرآن. كنت مع آخر آية في سورة البقرة. الله. كنت أتمنى يعني حقيقة في ذلك اللحظة أتمنى اللقاء مع الله عز وجل. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. عبير الروح حين يفوح وباب الخير لي مفتوح فيه يبوح فيض الروح عريج العشق بين الدور. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. نطوف برحلة القرآن دروب الخير والأوطان وتسمو غاية الدنيا لكي نلقى رضا الرحمن. يحلو السير سنايا النور بالتفكير على الأرواح بالتأثير فيه الخير والبرهان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان. من القرآن للإنسان على الآفاق والأكوان به نمضي مدى الأزمان لا نرجو سوى الرضوان.